السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين بخير وعلى خير باحسن الاحوال وفرحانين ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو كنت صورته قبل ما ندير داك اللايف ديال الكنافه. كنت حتى بديت كنصور، المهم وقعوا لي شي حوايج، ديشارجا لي التليفون، وكان ديك الساعه خصني ضروري نصاوب الكنافه، ما نقدرش نستنى تيتشارجا. قلت نكمل لايف ولكن ما بانش اللايف مزيان، يعني اللايف ما باينش مزيان الكماله، ولكن هذا فيه البدايه. انا غادي نحاول نشرح لكم والطريقه اللي جايه سهله. المهم بالنسبه للكنافه انا غادي ندير كنافه اصليه، يعني الكنافه اللي كيديروها في الشرق الاوسط، كتجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. هذا العبار ديال نص كيلو، كيجي هكا في هذا الميكا هكا مونبالي كما كتشوفوا. شريو نص كيلو كافي، لا بالنسبه للعراضه ولا بالنسبه لكم للدار. ما كتباعش رابعه، سولتو كنت باغيه ندي كيلو قل ربع، ولكن ما كتباعش رابعه، كتجي يا اما نص كيلو يا اما كيلو. هذه شريتها ب 50 درهم الكيلو، نص كيلو كيبيعوا ب 30 درهم، ومن انا ديت عليه بزاف د الحوايج خلاها لي ب 25 درهم. المهم كنحتاجوا كنافه، ما كاينش عبار بالضبط في هذه المقادير. المهم انا غادي نشرح، واخا غادي تجي الصوره شويه معطله. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل بحال الخيوط، هي ما خصش يضربها البرد، كتكون في الكونجيلاتور، كنجيبوها كنردوها الكونجيلاتور، وما خصهاش تبقى برا بزاف، بحال ورقه البسطيله تماما. المهم انا درتها هنايا باش نقطعها باش تجي لي سهله. كاين اللي كيخدم بها غير هكاك طويله، ولكن كنفضل تقطع، كتجي مفتح احسن، كتجي لا في الماكله مزيانه لا في التقطاع الا درت وحده كبيره ولا حتى في الخدمه. بالنسبه للمول تقدروا ديروا مول كبير، تقدروا ديروا مول فردي. درت انا هذا ديال السيليكون باش ما يحتاجش لا ندهنوا لا حتى حاجه. عندي واحد كبير عليه يعني كيهز بزاف، فيه شي 12، ولكن جاوني شويه صغار، يعني الكنافه تجيني شويه عاليه، غتجي عاليه اكثر ما غادي تجي محلوله. فضلت انني ندير هذا واخا غادي نعاود الخدمه. بالنسبه شنو غادي نحتاج، ديك الكنافه مور ما غادي نقطعها غادي نديرها في واحد لو بول كبير، غادي نفزقها بالزبده، ما كتحتاج واحد الكميه بزاف ديال الزبده. انا ما درتش هذيك الكميه كلها ديال نص كيلو، درت واحد نص كيلو، شحال نقول شي 350 غرام هكاك حتى ل 400 غرام اللي درت. نحتاجو معاها كاس ديال الزبده دايبه، كنفزقوها من بعد ما نقطعوها، كنفزقوها مزيان، كنديروها في داك قلت لكم لو بول، كتخليوها ابار. هنا اول حاجه تبداو بها قبل هذا الشيء كامل، كاين هذا الجبن سميتو جبن العكاوي. هذا الجبن واحد الجبن تقليدي كيكون في الشرق الاوسط، سوريا لبنان فلسطين، سميتو عكاوي، نسبه الى واحد المدينه في فلسطين سميتها عكا. واحد الجبن شعبي كيفطروا به، كيصوبوا به هاد المحليات ديالهم، كيديروه في لي ساندويش في الفطور ديالهم حتى هو. مهم كيتصاوب مالح باش كيحافظ باش ما يخناش، وكيكون حتى هو في الكونجيلاتور، يعني من جبتو حتى هو درتو في الكونجيلاتور باش تمشي منه ديك الملحه، حيت حنا غادي نصاوبوا واحد ديسير حلو. درتو في الماء طايب، غادي نكب عليه واحد الماء طايب، نخليه ساعه ديال الوقت، كنخليه كيهود منه كاع داك الملحه اللي فيه، وكنحيدو داير بحال موزاريلا رطب، وكنبقى بحال اللي كنعصرو بيدي نحيد منه داك الماء وصافي. من بعد شنو كندير، كنفوتو في الحكاكه كنحكو وكيكون جاهز. بنات سمحوا لي قطعت، ماشي قطعت، تقلت شويه الفيديو حيت بقى لي غير هذا المقطع ديال الكنافه اللي نقدر نهضر فيه. المهم هضرنا على جبن العكاوي، من بعد ما تهود منه ديك الملحه غادي نشدوه نعصروه شويه، داير بحال الموزاريلا ديك اللي كتكون في الماء كيكون رطب، كنحكوه مزيان في الحكاكه الغليظه. انا خلطت معاه الموتزاريلا حيت هذيك الكميه اللي عندي 20 درهم، اما الا جيت ندير غير جبن العكاوي بوحدو راه خصني اكثر من 100 درهم ولا 120 درهم غير جبن بزاف. و ان ميم طون بغيت نخلطو مع الموتزاريلا، حتى هما كيخلطوا مع الموتزاريلا. كنجيبوها حتى هي كنحكوها كنخلطوهم بيدينا باش كيتخلطوا لي فروماج مزيان.
كتجيبوا ديك الكنافه اللي قلت لكم كتفزقوها شويه بالزبده، واخا الا وصلت جهه زبده وجهه ما وصلتهاش الزبده معليش، حيت مع الحراره كتذوب ديك الزبده كلشي كتوصلوا الزبده. يعني غير نتوما ملي تكونوا تفرقوا الكنافه سواء في المول الكبير ولا لي مول الصغار الفرديين، حاولوا البلاصه اللي ما فيهاش الزبده تجيبوا ديك الكنافه حيت كتجمد فيها الزبده، فرقوها على البلايص اللي ما فيهمش الزبده، وكديروا طبقات. تبقى الاولى ديال الكنافه، تبقى الثانيه ديال الفرماج ما توصلوهش للجناب غير في الوسط، والطبقه الثالثه ديال الكنافه. وجيبوا شي حاجه وضغطوا بيدكم. انا جبت واحد الكاس جايب العبار ديال هادوك ليمول، غير كنضغط مره واحده صافي، يعني واصل الجناب كاملين. كندخلوها للفران، كندخلوها من التحت الهواء الاول، علاش؟ حيت من الفوق ما كتعطلش في الساع، كتحمر. ومن بعد نخرجوها. من بعد ما كتخرجوا هنايا الصوره غادي الصوت غادي يسبق الصوره باش نعطيكم كاع المعلومات الكافيه على الكنافه. من بعد ما كتحمر من الفوق ومن التحت كنخرجوها. هي ما كاينش شي حاجه كطيب، كنافه كتاخذ واحد اللون، كتجي هي كروكون. حتى الا حمرت لكم ولا كيتحرقوا شي شعيرات معليش، تقدروا تحيدوهم غير بالفرشيطه كيتفتوا، حيت كتكون غير مفتة، غير شعيرات مقرملين، يعني تقدروا تحيدوهم صافي. ديك الساعه كنوجدوا واحد القطر، ولا حنا كنقولوا له سيرو، هما كيقولوا القطر. شنو كنديروا فيه؟ 2 كيسان ديال سنيده، 2 كيسان ديال الماء، عصير حامضه، يا اما عصير حامضه يا اما انا جبت غير 2 طرونش ديال الحامض، 2 ديال الطريفات مدورين، ورميتهم لداخل. على ما كيغلي كنحسبوا 10 دقائق وكنطفيو عليه، حتى كيغلي كنحسبوا 10 دقائق كنطفيو عليه. من تخرج الكنافه خليوها تبرد والسيرو يكون سخون، ولا السيرو خليوه يبرد، غتكونوا وجدتوه قبل. الكنافه تكون سخونه، هزوا وسقيوها مزيان حيت كتشرب كاع داك السيرو، وها هي كنافه جاهزه. بالنسبه للكنافه كنتمنى نكون عطيتكم كاع لي زانفورماسيون. كتبقى غير طريقه التزيين كل واحد على حسب جهده. الاصليه كتزين بالبيستاش، البيستاش شويه غالي كيدير 320 درهم الكيلو. كاين واحد البديل اللي الا بغيتو غير المنظر ديال البيستاش، كاين واحد كاوكاو كيتصبغ بالخضر، كيكون مهرمش، كيجي بحال البيستاش في المنظر، ولكن المذاق كيبقى غير كاوكاو. كاين كوكو، نواد كوكو حتى هو كيتصبغ بالخضر. انا ما غاديش ندير لا بيستاش لهذا الشيء. المهم تزيين وطريقه التقديم حتى التالي وتشوفوها ان شاء الله نهار لانيفرسير. مازال ما زوقتهمش حتى انا. دابا غادي نفوت باش ندير لي كاب كيك. بالنسبه لي كاب كيك كما كتشوفوا تقريبا الصفر الحامض راه باين تقريبا شنو غادي ندير. غادي ندير دي كاب كيك بالحامض، بغيت نسمهم بالحامض شويه، نخرج على حيت لا طاخت غادي نديرها شوكولا. ما نديرش حتى لي كاب كيك شوكولا، كنبغيو شويه نوعوا في هاد الشيء الحلو. المهم اي واحد كتصدق له شي طريقه ديال الكيك راها كافيه بالنسبه لي كاب كيك. يقدر يزيد عليها قشور وعصير حامضه وحده. انا اختاريت هنا الفيرميسيل صفراء باش تعطينا ان غابيل باللي راه لداخل كاين الحامض، ونزيد عليه واحد تزيين اخر حتى تشوفوه ان شاء الله. بالنسبه للمقادير اللي درت انا، خرجوا لي 9 ديال لي كاب كيك، ولكن من بعد زدت، ما بغيتش حيت واحد النهار درت 4 ديال البيضات وخرج لي بزاف حتى صدقت كندبر على ليمون منا ومنا. المهم فضلت ندير 2 ولا خاصني نزيد. درت 2 ديال البيضات، نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر. هذا العبار العادي. انا السكر كما قلت لكم ديما كنقص، ما كاملش نص كاس. بالنسبه للالزا، بالنسبه زعما لافاني، انا ما درتش الفاني، درت هاد زهره البرتقال، كتكون منسمه بزهره البرتقال، ولكن ما بغيتش يغلب عليها، تجي غير واحد النسمه خفيفه وصافي. يعني العصير وقشور حامضه كديروه في الكيك مثلا ديال 3 4 البيضات. انا درتو في 2 بيضات، بغيتو يجي باين يغلب شويه على هاد النسمه ديال زهره البرتقال. وحاجه اختياريه الا بغيتوها، زدت شويه ديال الروح ديال الحامض، كيعطي لون وكيعطي حتى هو مذاق.
وحتى في لا ديكوراسيون ما غاديش نغطي داك لا ديكوراسيون، يعني تشوفيه تقولي هذه راها ما عرفتش باش مصاوبه، يعني حتى ملي كتشوفي كتشوفي غير الصفر، كتعطيك كتوحي لك ان ديك الحاجه راها بالحامض. بحال اللي كنديروا شي حاجه بالفخاز كتشوفيها حمراء تشوفيها غوز كتقولي فخاز فرومبواز ولا المهم هاد الفواكه الحمراء. المهم غادي نتبعوا الطريقه العاديه ديال الكيك. كنضربوا البيض مع السكر الفاني ولا داك السكر ديال زهره البرتقال، المهم اي حاجه بحال سنيده وسنيده حتى هي، كنخلطوهم مزيان نضربوهم شحال ما طلع البيض شحال ما مزيان كيجي واحد الكيك ناجح. المهم انا غادي نضربهم ان شاء الله ونرجع معكم. من بعد ما ضربت البيض وسنيده زدت عليهم الزيت، زدت عليهم الحليب. دابا عاد غادي نزيد الحامض العصير ديالو القشور والنكهه ديالو. من بعد غادي نزيد الطحين. المهم طريقه عاديه. بالنسبه لخميرات الحلويات انا درت كتشوفوا هنا ساشي، من بعد زدت واحد نص ساشي، بانت لي لا كونتيتي شويه مع الحليب، بانت لي شويه خصني غير واحد النص ماشي كاع جوج. وهاد المرحله صورتها لكم باش تشوفوا. هنا زدت غير شويه الطحين بالنسبه لديك الطريقه اللي قلت لكم كترسموا 8 وتحسبوا 5 ثواني، كترسموا شي ديسون تحسبوا 5 ثواني. وزدت خميره الحلويات نص ساشي. وهذه لا كريم اللي غادي نزوق بها لي كاب كيك. هنايا درت غادي نعطيكم عبار ديال لا كريم، وانا درت عبار ونص، يعني غادي نعطيكم العبار اللي كيدار. نتوما ديك الساعه سوا دوبليو سوا ديروا عبار ونص سوا فوا 3، المهم اللي بغيتو. بالنسبه لا كريم كنحتاجو جوج ديال البيضات كاملين، ما تتبعوش داكشي اللي عندي انا. كنحتاجو جوج ديال البيضات كاملين، كنحتاجو معلقه ديال الزبده، 3 د المعالق ديال سنيده، عصير وقشور ديال حامضه. غادي نعاود. بالنسبه لا كريم ديال الحامض، كريمه الحامض، كنحتاجو جوج ديال البيضات، 3 ديال المعالق ديال سنيده، معلقه ديال الزبده، عصير وقشور حامضه وحده. هادو كنشدوهم كنديروهم في واحد الكاسرونه ولا في واحد الطنجره على حساب لا كونتيتي اللي دايرين. وما كنديروهمش فوق البوطه، كنحركوهم مزيان. انا مبغيتش نحركهم باش تشوفوا المقادير، كنحركوهم مزيان بالفوي وكنشعلوا عليهم البوطه وكنقصوا البوطه وكنبقاو واقفين حداهم، حيت الا مشينا غادي يتكوروا والبيض غادي يطيب. خصنا هي العافيه شاعله وحنا كنحركوا ما كياخذش وقت بزاف، ماشي شي حاجه اللي غادي تعطلوا وتبقاو واقفين. نتوما كتحركوا هي كتقال صافي حتى كتحسوا بلا تيكستور ديالها انها صافي تقالت، ما غاديش تزيد، كتولي دايره بحال لا كريم باتيسيير. والحاجه اللي ننصحكم بها ما ديروهاش في الالومنيوم. اذا درتوها في الالومنيوم مي غادي تجيو تحيدوها غتبقى تطلق لكم الكحوله. يعني من الاحسن ديروا اينوكس مع الحامض. الحامض معروف كيحكوا به الالومنيوم كيصفي الالومنيوم، الكحوله غادي تبقى تهبط مع ديك لا كريم سيترون، تبقى لا كريم سيترون صفرا وكيهبطوا معاها خيوط في الكحل. يعني اللي ننصحكم انكم ديروها في الاينوكس ولا في مقله سيراميك، ولا المهم في الالومنيوم تجنبوه اون جينيرال، لا في الطياب لا في اي حاجه. ولكن في هاد لا كريم بالضبط ما ديروش في الالومنيوم. المهم انا غادي نحرك باش ما نطولش عليكم، غادي نحرك مزيان لا كريم ديالي. الزبده ما غاديش تحرك بيان سور حيت ما كايناش حراره، ما غاديش تذوب. انا من غادي نشعل عليها وننقص مع ديك الحراره اللي كتطلع شويه بشويه تبدا تذوب شويه بشويه، وانا كنحرك حتى كتعقد. المهم انا من توجد لي لا كريم غادي نخليها تبرد، ديك الساعه عاد غادي نزوق بها لي كوب كيك ديالي. وهذه بالنسبه لا كريمه البنات ها هي وجدت.
لوين كيجي زوين، يوحي انها هاد لاكريم ديال الحامض، حيت البيض حتى هو كيعطي اللون صفر. كتجي زوينه، كتجي رائعه في المذاق، زعما اللي عمر ما جربتها تجربها، ديرها كحشو للكيك وحتى من برا كتجي واعره، زعما كنصحكم بها وسهله بزاف. ديروا 2 بيضات كافيين. هاد الكميه راه خرجت تبارك الله بزاف، انا درت 1.5. وهنا غادي نوريكم لي كاب كيك من بعد ما خرجوا، والديكوراسيون ما غادي نوريكمش ديكوراسيون فينال حتى ان شاء الله نهار لانيفرسير، ما نحرقوش المراحل، عاد نشوفوا الاشكال النهائيه ديال هادشي كاع اللي وجدنا ان شاء الله. وكيكون هذا هو الشكل ديال لي كاب كيك. خليت لكم 2 باش تشوفوا الشكل النهائي كيجي واحد اللون زوين حمر. كتخليوهمش، ما كياخذوش هما اصلا وقت بزاف، ما تخليوهمش بزاف في الفران، سورتو ملي كتشعلوا الفوق. هنا تعمدت نخلي داك الشكل عشوائي ديال لاكريم. تبارك الله راه كريم راه خرجت لي. هاد لي كاب كيك هما كاملين اللي عندي، كتزوقوهم على هاد الشكل، ومن الفوق كديروا ديكوراسيون اللي بغيتو، بفيرميسيل شوكولا، باللوز، بالكوكو، المهم نتوما وداكشي اللي عندكم موجود في الدار، ما وداكشي اللي كيعجبكم. المهم كباز ان هاد لاكريم كتمشي بزاف مع الكيك ديال الحامض، كتجي زوينه، حيت الكيك ديال الحامض الواحد كيحير باش غادي يزوقو. كيك شوكولا كديري شوكولا، كيك غير بالفاني تقدري ديري له شوكولا، ولكن كيك ديال الحامض جربوا هاد الكريمه كتجي رائعه في المذاق. وهنا كنضرب لكم واحد الموعد ان شاء الله في الفيديو الجاي، كنظن غادي يكون اخر فيديو في التحضيرات ديالي ديال عيد ميلاد، وموراه ان شاء الله غادي يكون ديال عيد ميلاد الاطباق النهائيه وشنو. المهم داكشي محطوط، راه تقريبا خديتو فكره ديال شنو غادي نحط وشنو غادي نوجد. كنشكركم بزاف على وفائكم، كنشكر الناس اللي بداو معايا من الاول، الناس اللي انضموا للقناه، كنتمنى الفائده تعم الجميع. شكرا بزاف لكم، الى اللقاء الفيديو الجاي ان شاء الله.